بنزل كل سنة المعرض عشان خاطر نقول مصر الأمن والأمان، ولازم بأمر الله مصر لما تفرح لازم كلنا نفرح معاها، وربنا يوفقنا يا رب دايما. وعايزين طبعا نقول مصر بخير وشعبها العظيم بخير وجيشها ربنا يحميه ويحفظه وأمن بلدنا. وعايز أقول حاجة جميلة كده، أنا عامل أغنية وطنية جميلة بتقول وهرم سقارة فيها النيل رب العناتير فيها الطبيعة والإثارة، بإيدينا هنعلي بلدنا بإيدينا هنعمر فيها، بإيدينا هنعلي بلدنا بإيدينا هنعمر فيها، بعيننا فيها هنشوف ولادنا هما بيبنوا ويتعبوا فيها. المجانين بتاعتي طبعا انا بنزل حفلات وعياد ميلاد وافراح الحمد لله، برجع كوميديا زمان اسماعيل ياسين وشكوكو، وبتقول ايه هوبا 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 مجنون وجاله هبة، هوبا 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 مجنون وجاله هبة، انا داخل جوه الازاز اطلع منها البزاز، انا داخل جوه الازاز اطلع منها البزاز، والناس عماله تتكلم على الفاضي والمليان، والناس عماله تتكلم على الفاضي والمليان. شلة مجانين شلة مجانين شلة مجانين شلة مجانين، جاني مانياني دماغي دي وجعاني ومش سايباني في حالي ومش سايباني في حالي. شكرا حسن الهلالي وكفاية عليكم كده النهارده، واحمد فؤاد انضم لفرق شلة المجانين. لما نشوفها فوق احساس غريب والله، لازم تعيشوا يا زوق، لازم نحب بلدنا، لازم نحب رئيسنا، احساس جميل يا ولادنا، احساس جميل لامسنا، خدنا الخطوة الصح عمرنا القناة في نيته الفقر باح، هنشوف الهنا. تحية لكل شخص وقف وساعد بلده، تحية كمان لصاحبه اللي وقف جنبه، الخير جاي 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 يا مصريين، واحنا بقى صابرين ومش مستعجلين،